عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم خفايا التاريخ الدرامية. ونحن في هذه الحلقة مع أبي دلامة. كان سلاطين العصور الوسطى ولغاية مبارك. يعني مبارك كان برضه بيختار واحد يقعد يضحكه من الممثلين. كان سلاطين العصور الوسطى يحتاجون إلى من يقوم لهم بوظيفة المضحك أو البلياتشو أو المهرج، حتى لو كان أولئك السلاطين معروفين بالجد والحزم وقلة المجون. ويمكن كان أكثر واحد جاف جدا كان الخليفة أبو جعفر المنصور. ومع ذلك كان للخليفة أبي جعفر المنصور الذي وطد الدولة العباسية وكان يقتل الناس على مجرد الشبهة، كان له مهرج هو أبو دلامة. أبو دلامة يعني مش عارفين اسمه إيه الحقيقي. هو اسمه زند ابن الجون. ويقول لك كان أبو دلامة الإصمعي يقول كان أبو دلامة عبدا مولدا حبشيا. مولد يعني أمه حبشية أو أبوه حبشي، و يعني أحد والديه حبشيا. ويقول لك كان صالح الفصاحة، وقيل أنه كان مولى لبني أسد، وقيل أنه كان أعرابيا، وقيل أنه كان عبدا لرجل من أهل الرقة من بني أسد فاعتقه. المهم يعني في اختلاف في أصله إيه. لكن هو نشأ في الدولة الأموية في أواخرها، ولم يكن له ذكر في الدولة الأموية. فلما جاء يعني ظهر يعني قامت الدولة العباسية انتسب إليها وصار ممن يعرف بصحابة المنصور أو جماعة الملأ اللي حوالين المنصور. وهو بالذات بقى كانت وظيفته أن يضحك الخليفة المنصور الذي كان عابسا، وعابس يعني مكشر، وطبعا جدهم العباس. المهم أبو جعفر المنصور كان يعني يستظرفه ويضحك من نوادره، ولكن لا يسمح له بتعدي الحدود، ويهدده إذا شاف أي حاجة، يعني إن هو يعني يوصل في الضحك أو في الكذا إلى يعني يتعدى الحدود، يقول له اقف عنك. فقد مدح في إحدى قصائده المنصور وهجى أبا مسلم الخراساني بعد أن قتله المنصور. أبو مسلم الخراساني هو الذي الحقيقة هو الذي أقام الدولة العباسية، هو قائد الجيش، وكان فارسيا، وهو الذي أقام الدولة العباسية، وكان يعني خطرا على أبي جعفر المنصور، فقتله أبو جعفر المنصور. بعد أن قتله صاحبنا بقى الأستاذ أبو دلامة، يعني أحب أن يتقرب إلى المنصور بأن يهجو صاحبنا اللي هو أبا مسلم الخراساني. فقال في قصيدته: أبا مسلم خوفتني القتل فانتحى عليك بما خوفتني الأسد الورد. أبا مسلم ما غير الله نعمة على عبد حتى يغيرها العبد. وأنشدها للمنصور في محفل عام، فأمر له المنصور ب10,000 درهم. أبو جعفر المنصور كان بخيل جدا يعني. فلما خلى به قال له: أما والله لو تعديتها لقتلتك. ليه؟ لأن يعني كون أنه هو يهجو أبا مسلم الخراساني، وقد كان قرينا لأبي جعفر المنصور، ومعنى كده أنه هو يعني زود كده، فقال له يعني ستوب، يعني أنا سمحت لك أنت تقول كده قدام الناس، لكن بعد كده ما تتعل يعني تخلي بالك يعني. برضو يقال أن أبا دلامة توسط لمن أعتقه أو أعتق أباه، وكلم أبا جعفر المنصور في هذا، وألح فجعله أبو جعفر المنصور من جملة الصحابة اللي هم الملأ اللي حواليه. وقال له بقى: إن عدت إلي ثانية تكلم في إنسان، تكلمني في إنسان، أو تعيد
علي شيئا من هذا لأقتلنك، لو عدت تتوسط لحد تاني هقتلك. وطبعا أبو دلمة كان يسمع ويطيع، لأن عارف طبعا إن أبو جعفر المنصور ما عندوش عزيز يعني. مع ذلك يعني أبو جعفر المنصور هو كان بيعتبر أن أبو دلمة مجرد بهلوان، لكن كان أبو دلمة كان ينجح في أن يضحك أبا جعفر المنصور. وحدث أن ماتت حمادة بنت عيسى. حمادة دي كانت امرأة أبو جعفر المنصور، وكانت بنت عمه، وكان عايز بكل طريقة ان هو يتجوز عليها، لكن كان في شرط الزواج ألا يتزوج عليها. فقعد يعني يقنعها، رفضت. استشار الفقهاء اللي حواليه فقالوا له ممكن يعني ما فيهاش حاجة، لكن أبا حنيفة قال له لا، أنت اشترطت ولا بد أن توفي بالشرط. وكان دي من ضمن الحاجات التي يعني أخذها على أبي حنيفة، وأنه هو قتل أبو حنيفة بالسم سنة 150 هجرية. المهم بقى لما كان يوم السعد بتاع الأخ أبو جعفر المنصور، لما الست حمادة دي ماتت، فلما ماتت أهديت لأبي جعفر المنصور 100 بكر، يعني 100 بنت عذراء بعتوها له هدية، يعني احتفالا بموت مراته اللي هي كانت كبسة على نفسه. النقطة هنا ايه بقى؟ كان في الجنازة بتاعت امرأة أبو جعفر المنصور والناس كلها موجودين، وأبو جعفر المنصور بقى عايز يعني يعمل إن هو راجل يعني واعظ وحكيم، ويتمنظر يعني وكده، وهو متظاهر بالحزن لكن قلبه يرقص فرحا. فكان أبو دلمة موجود يعني، فقال يعني يا أبا دلمة، ماذا أعددت لهذه الحفرة؟ يعني أنت أعددت إيه للموت؟ فالراجل بسرعة قال أعددت لها حمادة بنت عيسى، يعني أعددت لها مراتك اللي هتموت فيها. فأبو جعفر المنصور لم يملك نفسه إلا أن ضحك، وضحك الناس، وبقت يعني مشكلة في هذا الموضوع. أبو جعفر المنصور عايز يعني أراد من أبي دلامة أن يحضر صلاة الظهر والعصر معه في جماعة، وقال له لن أقبل لك عذرا. وأبو دلامة كان ماجنا يستثقل الصلاة، فقال يكلفني الأولى جميعا وعصرها، ومالي للأولى ومالي والعصر، وحاضرة والله يغفر ذنبه ولو أن ذنوب العالمين على ظهري. يعني أعلن ضجره من أمر الخليفة بصورة شعرية. برضو الخليفة عرف ان هو بيروح يسكر بالليل، ف المهم أرسل الخليفة واحد قبض عليه وهو سكران، وأمر السجان أن يضعه في حظيرة الدجاج في السجن. فلما أفاق بقى من السكر بتاعه وعرف الخبر وأنه هو محبوس مع الفراخ، فكتب رسالة شعرية للخليفة يقول: أمير المؤمنين، فدتك نفسي، ففيما حبستني وخرقت ساجي، أقاد إلى السجون بغير ذنب، كأني بعض عمال الخراج. عمال الخراج اللي هو بيجبوا الخراج، وفي الأغلب بيسرقوا وبتحطوا في السجن. بقول يعني أقاد إلى السجون بغير ذنب كأني بعض عمال الخراج، فلو معهم حبست لكان ذاكم، ولكنني حبست مع الدجاج. فالخليفة طبعا ضحك وأطلق سراحه. الخليفة أبو جعفر المنصور كان مشهورا بالتقتير، بالبخل، وأبو دلامة كان طماعا وعايز كل شوية يعني ياخد جائزة من الخليفة. فدخل على المنصور مرة وأخبره أن زوجته قد ولدت له ابنة، بنت يعني،
فقال له الخليفة: وما تريد؟ يعني أنت عايز إيه يعني؟ قال: أريد أن يعينني عليه أمير المؤمنين يعني. وأنشده: لو كان يقعد فوق الشمس من كرم قوم لقيل اقعدوا يا آل عباسي ثم ارتفعوا في شعاع الشمس كلكم إلى السماء وأنتم أقرب الناس. يعني ابتدى يعني يمدح ويمدح العباسيين. فقال له الخليفة بقى عايز يتريق عليه، قال له: فهل قلت في ابنتك شيئا؟ البنت اللي اتولدت قلت لها شيئا؟ قال: نعم قلت: فما ولدتك مريم أم عيسى ولم يكفلك لقمان الحكيم و وأم قد تضمك أم سوء إلى لبانها وأب لئيم. يعني ابتدى يشتم في بنته ويشتم في نفسه ويشتم في مراته. فالخليفة ضحك وأخرج له أو أخرج للخليفة كيسا من قماش، فأمر الخليفة أن تملأ له دراهم، فاتسعت ل2000 درهم. أخذها أبو دلامة يعني مكافأة على أن شتم نفسه ومدح الخليفة. الخليفة المهدي بقى الذي تولى بعد بعد أبوه أبو جعفر المنصور، ده كان مختلف يعني. كان كريم جدا ومبذر. فكان حظ أبو دلامة هنا بقى حظ حلو قوي. أولا أمن على نفسه من أن يعني يقتل، وهو كان بقى تحت تهديد القتل إياه أبو جعفر المنصور، وفي نفس الوقت يعني حاز على كثير من العطاء. كان المهدي يعني بكرمه مختلفا عن أبيه أبي جعفر المنصور الذي سمي بأبي الدوانيق. الدانق اللي هو جزء صغير من الدرهم. فأبو جعفر المنصور لأنه كان بخيل قوي فكان سمي يعني أبو الدوانيق. ابنه بقى المهدي كان مختلفا، ومن أجل هذا صاحبنا أبو دلامة وثق علاقته بالمهدي حتى وقت أن كان المهدي ولي عهد قبل ما يلد خلافة، وكان بيصحبه بقى في النزهة بتاعته عشان خاطر يسترزق يعني. هم كانوا في رحلة صيد مع ولي العهد ومعه ابن عم ولي العهد اسمه علي بن سليمان العباسي. فرمى المهدي ظبيا يعني غزال، فشكه يعني وقعه، ورمى علي ابن سليمان فأصاب أحد كلاب الصيد. فضحك المهدي وقال: يا أبا دلامة قل في هذا شعرا. فقال على البديهة، وكان حلاوته في ان هو بينطق شعر بالمناسبة على البديهة بدون يعني بدون تجهيز يعني. قال ايه بقى؟ قد رمى المهدي ظبيا شك بالسهم فؤاده، وعلي ابن سليمان رمى كلبا فصاده، فهنيئا لكما كل امرئ يأكل زاده. فالمهدي طبعا ضحك وأمره ب30,000 درهم، وده كان أكبر مبلغ يعني أكبر من كل المبالغ اللي خدها من أبي جعفر المنصور. مع تولي بقى المهدي الخلافة فأصبح بقى أبو دلامة في مال كثير، كل شوية يخش على الخليفة ويمدحه ويضحكه، فالخليفة يعطيه مالا. احنا لابد أن نتذكر يعني الحاضر الغائب في هذه القصص. الأموال دي بتأتي منين؟ بتأتي من الناس الغلابة، من عرق ودماء الناس المستضعفين الذين يعني يكدون في إنتاج الخير للغير، سواء كان في مصر، في شمال أفريقيا، في الأندلس في الوقت ده، في شرق الدولة العباسية إلى يعني حدود الصين والهند زمان. دول كلهم طبعا بيؤتى منهم الخراج، ويأتي للخليفة كل هذا، والخليفة يبذره في إعطاء الشعراء وفي ملذاته. في رواية مشهورة بتقول أنه دخل على المهدي فسأله أن يمنحه كلب صيد، حاجة صغيرة يعني. فقال خلاص يعطى كلب صيد. فقال له: يا يا أمير المؤمنين، هذا الكلب يحتاج إلى قائد يمسكه. فأعطاه غلاما يعني عبد يعني للكلب.
فقال: ونحتاج إلى جارية تطبخ لنا ما نصطاد، فأعطاه جارية. قال: ونحتاج دابة نركبها، ونحتاج إلى صنيعة نعيش وننفق منها، فأعطاه ضيعة، عزبة. فسألوه في النهاية أن يقبل يده، فرفض الخليفة، فقال أبو دلمة في جرأة معدة: والله ما رددتني عن حاجة أهون عليها من هذا. طبعا ما كانش يقدر يقول كده أيام أبو جعفر المنصور. والمهدي كان أحيانا يسأم ويمل من كثرة سؤال أبي دلمة. طبعا أبو دلمة راجل أهم شيء عايز يكسب فلوس، وبرضو يعني كان أبو دلمة بكثرة إلحاحه ينجح في النهاية. يعني في النهاية ينجح ويجعل المهدي يعطيه مالا. لما قدم المهدي من الري اللي هي منطقة في فارس، لما قدم من الري إلى بغداد، دخل عليه أبو دلامة للسلام والتهنئة بالقدوم، فقال: يا أمير المؤمنين، وقال له الشعر: إني حلفت لأن رأيتك سالما بقرى العراق وأنت ذو وفري، لنصلين على النبي محمد ولتملأن دراهم حجري. وفتح بقى حجره، فالخليفة أمر أن يملأ حجر أبي دلامة بالدراهم، فيعني كاد قميصه أن يتخرق من كثرة الدراهم. وبعدين ليس هذا فقط، يعني كان أحيانا بيلجأ للكذب عشان خاطر ياخد فلوس من الخليفة. دخل على المهدي باكيا يشكو له موت زوجته أم دلامة، فرق له الخليفة وأعطاه 1000 درهم ليشتري جارية تروح عنه وتسليه. وفي نفس الوقت دخلت زوجة أبي دلامة إلى خيزران اللي هي زوجة الخليفة، وتبكي وتدعي أن زوجها أبا دلامة قد مات. فحزت من أجلها زوجة الخليفة وأمرت لها ب1000 درهم. يعني هو راح للخليفة وقال له: امراتي ماتت، فاداله 1000 درهم. وامراته راحت لزوجة الخليفة قالت لها ان جوزي مات، فادتها 1000 درهم. ف في الاخر بقى مرات الخليفة قالت له، فاصبح الخليفة يضرب كفا بكف ويقول: خدعنا ابو دلامة وزوجه والله. كان ابو دلامة يعني خفيف الظل وشاعر، يعني يقول شعرا سهلا وبعدين ينطق به كده بدون إعداد كما قلنا يعني. فأحب بعض، يعني حصلت موقف، دخل على الخليفة المهدي وعنده جماعة من بني هاشم وكبار رجال الدولة، فالخليفة قال له، عايز يعني يضحك عليه، قال له: لازم تهجو واحد من الحاضرين، تقول شعر تهجو واحد من الحاضرين. فقعد يبص فيهم كلهم، لو هجا واحد ما بعد كده مش هيسيبه، وكل منهم يغمز إليه أن يهجوه وينجو. فعمل ايه بقى؟ وده يعني ذكاء شديد، فأسرع يهجو نفسه وهو من ضمن الحاضرين، فقال بأبيات شعر مشهورة جدا، يقول لك: ألا أبلغ أو لا أبلغ لديك أبا دلامة، فلست من الكرام ولا كرامة، إذا لبست العمامة قيل قردا، وخنزيرا إذا خلع العمامة، جمعت دمامة وجمعت لؤما، كذلك اللؤم تتبعه الدمامة. فكل الناس ضحكوا وكل الناس أعطوه يعني مكافآت وجوائز. في الحرب هنا بقى موضوع تاني خالص، يعني هو المفروض ان هو من الصحابة او من كده لابد ان يشارك في الحروب. هو مالوش في الحروب، يعني حارب ايه؟ هو راجل يعني راجل يعني ارزقي يعني. فحدث مرة كانت في حرب بين أبو جعفر المنصور وعمه عبد الله بن علي. ده عبد الله بن علي وأبو مسلم الخراساني من الذين أقام الدولة العباسية. وعبد الله بن علي اللي هو عم أبو جعفر المنصور، لما لقى ابن أخوه هو الذي تولى الحكم فثار وحدثت حرب بينهم. و المهم راح ابو جعفر منصور يحارب وقال لابو دلامه: تعالى معانا. فقال له: يعني نشدتك الله يا امير المؤمنين ان تحضرني شيئا من معاركك،
فإني شاهدت 9 عساكر إن هزمت كلها وأخاف أن يكون عسكروك العاشر. يعني قال له أنا وش شؤم لما بحضر أي معركة اللي بحضر معاه بيتهزم. فيعني حدث مرة أنه برضه ألزم أن يخرج مع روح بن حاتم المهلبي والي البصرة، وراح يحارب جماعة من الخراسانيين. وكان أبو دومة أو أبو دلامة مع مع الجيش العباسي طبعا. فخرج من جيش العدو فارس يدعو للمبارزة، فخرج إليه عدة من فرسان الجيش العباسي فقتلهم ذلك الفارس واحدا واحدا. فأمر روح بن حاتم اللي هو القائد العباسي أبا دلامة أن يخرج بنفسه لمبارزة ذلك الفارس. فاستعفاه، قال له في عرضك؟ قال له لا لازم تطلع. فاستعطفه بالشعر، برضه مفيش فايدة، قال له لازم تطلع. قال له انك تأخذ رزق السلطان فما بالك لا يعني تشارك في حروب السلطان. فقال ابو دلابة انني اقاتل عن سلطان ولا اقاتل ولا اقتل نفسي عنه. فاقسم عليه ان يخرج وهدده. فلما رأى منه الجد قال يا ايها الامير نعلم ان هذا اول يوم من ايام الاخره، يعني ده ان خلي بالك النهارده اخر يوم ليا في الدنيا واول يوم في الاخره، هيقتلني الراجل يعني. ولا بد فيه من الزواده. فاعطاه خبزا ولحما ودجاجا فاخذها وركب فرسه ولعب بالسيف والرمح، والفارس الاخر بقى يلاحظه. ثم اقبل علي انقض فاسرع ابو دلامه فاغمد السيف فقال الرجل لا تتعجل. راح حط يعني لما الراجل جاي عليه بالسيف بقى وعايز يبارزه، فابو دلامه راح حط السيف وقال له لا تتعجل واسمع مني عافاك الله كلمات القيهن اليك. وفوجئ الفارس بذلك فقال له ما هو المهم؟ قال ابو دلامه اتعرفني؟ فقال الفارس لا. قال فلماذا تريد قتلي؟ قال انك خرجت تريد قتلي. قال ابو دلامه والله ما خرجت لقتلك، وانما اردت ان تكون صديقا لي، اريد ان تشاركني الطعام ومعي طعام يعجبك. واستدعاه للطعام فاستجاب له ونزل معه واشترك في الطعام، والجيشان ينظران إليهما في عجب. والقائد روح بن حاتم المهلبي يكاد يجن من الغيظ. وانتهى الأمر بأن استطاع أبو دلامة يعني استمالة الفارس وجاء به إلى جيش الخلافة. آخر قصة بقى عن هذا الرجل إن هو كانت له قصة مع قاضي الكوفة. وتنبئ هذه القصة عن شخصية أبي دلامة واستحلاله للمال. مرض ابن لأبي دلامة فاستدعى طبيبا يداويه، فلما برئ الولد رفض أبو دلامة إعطاء الطبيب أجرته، ونصحه بأن يدعي على فلان اليهودي مالا من نفس الأجرة التي له عند أبي دلامة، ووعده بأن يشهد عند القاضي بحقية الطبيب في المال المزعوم عند اليهودي. يعني مش راضي يدي الطبيب أجره. قال له في حاجة تانية، قول روح وقول إن لك فلوس عند اليهود الفلاني وأنا هروح أشهد قدام القاضي، وبكده يبقى أنت خدت الأجرة بتاعتك. فراح الطبيب عند القاضي وقال إن له فلوس عند الجدع اليهودي ده. فالقاضي استدعى اليهودي، فاليهودي أنكر، وجاء أبو دلامة ليشهد على اليهودي مع ابنه، وحتى يأخذ القاضي بشهادته، فإنه بادر بتهديد القاضي قائلا إن الناس غطوني تغطيت عنهم وانبحثوا عني ففيهم مباحث، ونبشوا لبئري نبشت بئارهم ليعلم يوم كيف تلك النبائث. فالقاضي خاف من لسان أبي دلامة فأجاز شهادته على اليهودي ودفع المبلغ من جيبه، وعارف أن هو أبو دلامة كذاب، فدفع المبلغ عند اليهودي، وبهذا استباح أبو دلامة مالا ليس له. شكرا، حبيت أن ألتقي في الحلقة القادمة.